فكيف في عهد الامام الحسين؟ بحيث الامام علي بعظمته، الامام علي العظيم سلام الله عليه، علي بعد خير البشر بعد رسول الله صلى الله عليه واله، من استشهد في الكوفة، في محرابه بالكوفة، استشهد اثناء الصلاة. ما همهم أو كان يصلي علي؟ ليش علي كان يصلي؟ الشام يقول ما متخيلين علي يصلي اصلا، كانوا يعتقدون اهل بيت الرسول صلى الله عليه واله، فهمهم معاي هو معاوية اهل بيت الرسول، احنا كنا عبد مناف، نرجع لعائلة واحدة واني ولي الامر واني ادخلكم الجنة واطلعكم من النار. فمصدقين، لان الشعب بيه جهل وبيه تجهيل. انا حقيقة ما كنت اتصور لهالدرجة الشعب جاهل، الا ان عشت الوضع الحالي وشفت الناس شلون ملتبسه عليها الامور. هذا التواصل الاجتماعي ايش قد يكذب عن الناس، وش قد يطلعون ناس يحجون باسم الوطنية وباسم الدين وباسم الشرف والنزاهة، وذن المعاني كلها مو يمهم، ما لهم علاقة اصلا. بل اللي صار حاليا، يعني انا قلت في مؤتمر كبير، الشغل اللي صار على شيطنة الجمهورية الاسلامية في ايران، صار 46 سنة يشيطنوها.